فتح التيك توك شفت العالم عم بتعاني فطلعت من الشباك ولقيت البلد غرقان. ابو سامي وينك كلهم بدهم اياك ليش مختفي عن الساحه وضع بالك بايدك. عم بحكي بس من في ارسل محطة طفيل جو الله رد علي حدا بيعرف عنه شيء. يا خيي شو صاير معكم على شو مختلفين؟ لو سمحت اعمل له منشن حتى نعرف سامي مين.